صدري، احترق شعري، تأذيت. قلت هسه الله عوضني بيها بنية شريفة احبها، منتظرها من الاول ابتدائي. قلت راح اطب جامعة، يا روميو وجولييت، يا جلال الزين، يا منى، يا دولة من دولة، قصة حب خيالية خل العراق كله يصفن. قلت اقعد لها ركبة ونص واقدم لها الحلقة الخاتمة، هيك اقدم لها. طبت الجامعة، بس تمت ولد، بس شافت صديقات، بس شافت نادي. اول ما كشفت التليفون: هلا بنات. زين، والولد اللي ماكو، ولا عرفتني ولا انت منو انت، اخر كخ. اي انا طبعا حقك. قلت له ما تداوم جامعة؟ قلت له ما لكم والله متأذي، ارد تذب روحي ابن الجسر، بس وقفت امه بعين متأذي، ما عرفتني. بس طبت نادي، افتح ليش نادي بيمكم، اسوي ليش لكم انا ليش حظي خرا بالنسوان؟ يعني شنو الطمغة؟ ولو بصورة عامة انت حظك جايف بكل شيء. فمنكم لله ومن الشلة، و bye، والله bye.